نتاسف يعني كي نسمع يعني ممثل الصحة ويهضر ويقول لك جا ناس خاص ما صرا والو، جا المات ما صرا والو، جات l'épidémie d'Ebola ما صرا والو. يعني هذا ال langage تاع اللامبالاة هو اخطر شيء يكون على خاطر فيما يخص الوقايه. يعني c'est pas un langage à adopter. نتاسف لهذا ال langage. في le même jour الولايات المتحدة الامريكية منعت اي شخص كان في الصين les 4 derniers jours. روسيا بلعت الحدود الارضية بينها وبين la Chine. ايطاليا منعت كل les échanges aériens. شوف، يعني des pays قطعوا، la Nouvelle-Zélande carrément، l'Australie carrément، ils ont fermé les frontières مع la Chine، ماشي مع يوهان. وحنا نتهاونوا كي من هكذاك. ما نقدرش نسمح لنفسي نهضر كلام كي من هذا mais ما نكونش من اهل العلم. من نهضروا كي من هكذاك اللي نعرفوا الفيروس كيفاش il se développe لحد الان. يعني الباحثين بشكل رهيب يعني. الباحثين لحد الان راهم يقولوا لك on est en train de surveiller le virus، ماناش عارفين s'il va muter ou pas. الانسان اللي يعرف يهدر. Et on ne sait pas s'il va muter. Le virus de la grippe aviaire، قعد 6 mois après il a muté. وين ولا يعطي des formes beaucoup plus graves، des formes beaucoup plus transmissibles. يعني حاجة ما نعرفهاش ما نهدرش عليها، parce que هذيك الهضرة قادرة تهبط من المستوى نتاع الوقايه، والشعب يقول لك باللي هاو ما كان والو، c'est pas grave، هاو ال ministre تاعنا راه يهضر كيما هكذاك. ما نقدروش، كما نقولوا حنا عدو مجهول، ما نعرفوش عليه كلش، ما نهضروش عليه. حنايا عندنا واجب اننا نديروا les barrières، c'est-à-dire les barrières de sécurité، les barrières de sécurité في les frontières، في les aéroports، et نوفروا les moyens de prise en charge وين كاين مصالح اللي راهي متخصصة باش تكفل بهذه الحالات. اذا je pense que كاين هنايا التفارق في les discours، le discours international. ما تقوليليش حنا رانا خير من les USA، خير من الدول العظمى. الدول العظمى تبلع مع la Chine، حنا نقولوا معليش معليش. هذه اللامبالاة خطيرة خطيرة على الوقايه، خطيرة خطيرة يعني. وراني متاسفه كي نسمع هذا الكلام كي من هذا. vraiment مانيش هنايا باش نهول الشعب، مانيش هنايا باش نقلق، ولكن نقول باللي يا شعب رانا الوقاية خير من العلاج. رانا مع بعض في هذا la barque. يعني المعلومة اللي تكون عندي كعلميه نعطيها لكم.